سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. شوفوا هنا راني ندير في la génoise تاع الحفيده تاعي اليوم l'anniversaire تاعها. هاني درت la première génoise هاي طيب، قلت علاش ما نديرش la deuxième génoise، نقسمها مع البنات ان شاء الله تجي خفيفة وهايله وسهلة. Bon، راني درت هنايا ثلاثة حبات تاع البيض في هذيك السنيوه. راح نديرها جينواز اللي راح نديرها، ماشي راح نديرها خشينه، تجي جينواز دقيقة تاع الطبقات، سنيوه 40 sur 30. عندي هنايا ثلاثة حبات بيض. شوفوا عندي 7 مغارف تاع السكر. Voilà، نخلوهم يتخبطوا bien. نزيدوا لهم هنايا، شوفوا، نص حبه تاع القارص، انا درت نص حبه في السنيوه الاخرى، ومغرف تاع la vanille وقرصه تاع الملح. كي يزيدوا يتخبطوا معاهم شوية خلوهم حتى يطلعوا comme neige. كي يزيدوا يتخبطوا معاهم شويه، شوفوا هنا راني وجدت عندي 7 مغارف تاع الزيت و7 مغارف تاع الحليب. نبداو نزيدو غير بالمغرف. كي تكملوا تخبطوا كلش، الفارينه نحو، ما تتخبطوهاش بال batteur، الفارينه بيدكم. ها ال mélange تاعنا، شوفوا كيفاش خرج. Voilà، وهاي ديك الفارينه هني كيلتها هنايا 7 مغارف. نولي نزيد هكذا غير بالمغرف ونحرك غير بشويه. راني درت هكا زوج، نبدا نحرك هكا، ندخلها غير بشوية بشويه، de préférence مغرف تاع الحطب هكذا، ونزيد نكمل كاع الكميه. هاي جينواز تاعنا كيفاش خرجت، شوفوا الله يبارك. باش نوريها لكم قبل ما نقطعها نسيت، هاي دارت لي 4 قلوبه وعندي شوية les chutes. ها دوك نبداو نعمرو فيها.